يقول محلا زمان مضى ما ظنتي بيعودي عقب لبس البريسم والبخور والعودي ما ظنتي بيعودي. كنا صغار هاك الأيام نفرح بشو نفرح في ملابس العيد، ما بدهم تلبس ملابس جديدة من العيد للعيد الثاني تخليها، عقب ما خلص العيد رديت حطيته في السحارة والصندوق مالك. أكل الأيام غير عن اليوم، طبعاً قدام البيوت فارشين ومحطين الأكل والأشياء هذه، أكل شو الهريس الخبيص البلاليط. أكثر شيء نحن اليهال والعزارية يفرحون يدشون ترى ندور بيت بيت، وفي الحلويات اللي هما الأول البربيت الأولي هذاك اللي ما عليه قرطاس شيء زين يطيح في الرمل عادي شلت تمورك طيبة، لكن حلو وايد مع أنه يعني الأمكانيات بسيطة وكل شيء، لكن الفرحة تبين على وجوههم.